وانت بتسمع حاجه على موبايلك كده فجاه بتلاقي الصوت وطي شويه، وبعد كده رجع الصوت تاني عالي ووطي شويه وعالي تاني. ايه سبب المشكله دي وايه هو حلها؟ انا جاي اتكلم هنا عن المشكله دي واللي موجوده في موبايلات شاومي، لكن هل هي مشكله ولا لا؟ اولا لازم تكون عارف سبب المشكله دي، وان هي ليها علاقه بالاشعارات اللي بتجيلك، لان انت لما بيجيلك اشعار على الموبايل اوتوماتيك كده بيظهر لك الصوت بتاع الاشعار عشان يعرفك ان في حاجه جت. وعشان تلغي الخاصيه دي ان هو يوطي الصوت، تعالى معايا كده في الخطوات دي. هتدخل معايا على اعدادات الجهاز، وهتدخل على خيارات الصوت والاهتزاز، وبعدها هتلاقي اختيار مساعد الصوت، هتدخل عليه وهتلاقي فيه الاختيار التاني هنا اللي هو مصادر صوت متعدده، عدم ضبط مستوى صوت الوسائط عند تلقي اشعار جديد، او تشغيل الصوت من مصدر اخر، واللي من خلاله هتخلي الموبايل ما يتحكمش في الصوت، لا يعليه ولا يوطيه بمزاجه، هتخلي انت اللي متحكم في الصوت حتى لو جالك اي اشعار في اي وقت.